بسم الله الرحمن الرحیم. محمد ادریس فاروقی صاحب شیخ التجوید جامعہ صدیقیہ بہاولپور، میں گزارش کروں گا کہ ہمارے مہمان کافی زیادہ ہیں، مختصر سی تلاوت فرمائیں گے قاری محمد ادریس فاروقی صاحب حافظ اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. جميل ما شاء الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. يا سلام. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الذي لا
الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور المصور له الأسماء الحسنى هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله.